نواصل مع تمرين لونمبغيال. دونك ديرو بوز وقراو جيدا معطي التمرين. اون كونسيدير لونسومبل ا اللي التعبير ديالو واحد على ان زائد واحد على ام، حيث ان و ام من ان اطوال. السؤال الأول: vérifier que la partie A est bornée et déterminer type de A, max de A et inf de A. باش نبينو أنها بورني بعدا نبينو A est non vide، لذلك يكفي أن نرصد un élément de A. نعطيو باغ اكزومبل ال n قيمة واحد و ال m كذلك القيمة واحد. alors pour n est égal à 1 et m est égal à 1, donc من n étoile on a 2 appartient à A, d'où cette A est différente de l'ensemble vide. Deuxième chose باش نبينو انها بورني، دونك غنأثرو على التعبير ديال A. on a quel que soit n et m de n étoile carré، دونك عندنا واحد على n زائد واحد على m. دونك باش نوجد الماكس اكبر قيمة غياخدها اي عنصر من هاد المجموعة A، دونك بما ان عندي التعبير ديال n و m في المقام، دونك غنعطي ال n و m اصغر قيمة ممكنة في n اطوال. اصغر قيمة في n اطوال هي واحد، دونك هادي اصغر او تساوي واحد على واحد اللي هي واحد زائد واحد على واحد، دونك اثنان. و اكبر قطعا دونك فاش غياخدو n و m دو غروند فالور من n، دونك هاد التعبير كيقول لا حسبنا ليميت نتاعو غنوجدو كيقول الصفر. وبالتالي هاد التعبير لكل ديال اي عدد من هاد المجموعة A فهو اكبر قطعا من الصفر، دو A est borné. هاد لابارتي A est bornée. دونك ولا سميناها ensemble نحيدو هاد على حسب شنو سميناها، parce qu'elle est minorée par 0 et majorée par 2. بالنسبة le max de A, le max de A existe parce que 2 on a 2 غنجاوب فقط سفويا، on a 2 appartient à A، donc au A majoré par 2 هو le plus petit des majorants، donc le max de A هو 2، هو كذلك sup de A. donc كينتمي لهاد A on va pas démontrer donc عكس inf de A. inf de A، alors on a باش نبينو ان inf de A هو صفر on doit le démontrer parce qu'il n'appartient pas à l'ensemble A. alors on va démontrer ça. donc عفوا الطريقة هي كالآتي. alors غناخدو سواء ان إبسيلون أكبر من زيرو، دونك إلا كان هذا نسميه مثلا بيتا هو الانف، يعني هي كيلكو سوا هاد إبسيلون من زيرو فغادي توجد لنا واحد الإكس كينتمي لهاد أ تيلكو هاد إكس غيكون أصغر من إبسيلون زائد بيتا، غيتوجد لنا يعني ما يبقاش هاد بيتا هو لو بلو غران دي مينورون، لأن المين نبداو بعدا بالمين مهما يكون إكس أو لا الأم مهما يكون إكس من أ فإن إم يعني غيكون أصغر أو يساوي إكس. هذا المين ولا الأنف. دونك هذا غناخدو غيتوجد لنا إكس حسب لا كاركتيريزاسيون دو لا بورن انفيريور، دونك كيل كو سوا إبسيلون دي زيرو، فإلا كان هاد بيتا هو الأنف دو أ دونك غيتوجد لنا إكس ينتمي إلى أ تيلكو ينزيد هاد الإبسيلون كيما بيكون كبر من الصفر مهما يكون درجة الصغر تاعو ينزيد هاد إبسيلون على بيتا، دونك ما غيبقاش هاد بيتا هو الانف، دونك غيتوجد واحد العنصر من كي غيولي صغر منه. هذا هو اللي غادي نبينو. دونك
عفوا الوغ سوا إبسيلون أكبر قطعا من الصفر. دونك ومنه يوجد غنوجدو بعد التعبير ديال شي إكس كينتمي لأ. دونك يوجد إن ينتمي إلى إن إطوال، دونك بحيث تلك واحد على هاد إن غيكون أصغر قطعا من إبسيلون، لأن فاش غياخد هاد إن كيما واحد قيمة كبيرة في إن غروند فالور في إن، دونك غيولي لنا أصغر من هاد إن. دونك لذلك هاد عفوا صغر من واحد على إن يكون كبر منه. لذلك غنكتبو هاد واحد على إن على شي شكل، على هاد الشكل ديال شي عدد، شي عنصر ان إليمون من أ. الوغ دونك غناخدو مثلا لو نومبر إكس زيرو كيساوي لنا واحد على اثنان إن زائد واحد على اثنان إن، باش إلا جمعناهم يعطينا واحد على إن. دونك أبارتيان أ. إلا وضعنا إن في هاد الحالة هو اثنان إن كيساوي كذلك إم اثنان غروند إن، وبالتالي قلنا هاد غتوجد مهما يكون إبسيلون كبر، دونك إلا كان كبر من الزيرو غيتوجد واحد ان من ان إطوال. إلا ياخد هاد ان غروند فالور غيولي هاد واحد على ان صغر من إبسيلون. دونك انسي مهما يكون إبسيلون أكبر قطعا من الصفر فإنه يوجد إكس زيرو ينتمي إلى أ. وجدناه كتبناه في الأول، هاد إكس زيرو كيساوي واحد على اثنان إن زائد واحد على اثنان إن اللي هو واحد على إن. دونك تلك هذا إكس زيرو دونك ولا صغر من الصفر زائد إبسيلون، لأن بينا أن هذا إكس زيرو اللي هو واحد على إن صغر من إبسيلون. دونك بالتالي فالصفر فقد القيمة ديال فاش ضفنا له هاد إبسيلون رغم أنه صغير جدا، فقد القيمة ديال أنه هو الأنف أو لا المين. دونك الأنف في هاد الحالة هادي. ومنه دو كنتمنى تكونوا فهمتوا هادي. دونك الأنف يعني إلا كان شي عنصر مثلا هنا بيتا نقولو صفر، إلا كان هو الأنف ديال هاد أ هي تضيف عليه شي إبسيلون رغم الصغر تاعو كيما بغا يكون صغير، دونك كيفقد هاد الصفة ديال أنف، دونك غيولي واحد العنصر كينتمي لأ صغر منه. دونك دو أنف دو أ يساوي الصفر. De min A existe-t-il? Justifie votre réponse. Donc min A de A, puisque donc مهما يكون n من n étoile et كذا ou n من n étoile carré. donc قلنا واحد على n زائد واحد على m différent de 0. donc 0 n'appartient pas à A, d'où min de A n'existe pas. شكرا لكم على المتابعة، ونلتقي مع تمارين أخرى. شكرا لكم. خاصة ركزوا هنايا على التعريف ديال أو لا كاركتيريزاسيون ديال لا بورن انفيريور، تكونوا فاهمينها وتكونوا فاهمين كذلك الكاركتيريزاسيون ديال لا بورن سوبيريور. بورن سوبيريور ما طرحتناش مشكلة، الانف سوب دو أ لقينا كينتمي لهنايا، ولكن الانف دو أ ما كينتميش لهاد أ، دونك خصنا نبينوه.